السلام عليكم. اليوم راح نحكي عن مادة إحدى مواد الهندسة الميجر اسمها Structural Analysis. طبعا هاي مادة تقريبا سنة تانية، آخر سنة تانية سنة ثالثة، وهي بهذا الكورس بناخذ نحن عن أنواع اللودز. يعني مثلا عندنا wind load حكينا عنه اللي هي الرياح، وعندنا الأرثكويك اللي هو الزلازل. بعدين ندخل بأشياء تفاصيل مثل dead load ولايف لود. هالأشياء dead load يعني هي الأشياء اللي ما بتتحرك بالمبنى، ما بتتحرك بالمبنى، حتى وزن المبنى نفسه يعتبر dead load. اما اللايف لود هي تعتبر عن يعني مثل الاشخاص، مثل الناس اللي بتتغير، مثل الاشياء هاي. طبعا الحيطان تعتبر ديد لود او بسموها سوبر امبوز ديد لود. المهم هي ديد لود. كمان نحن نتعلم بالستراكشر اناليسيس انه نعمل كومبينيشن لللودز، بما انه عندنا ديد لود ولايف لود هالامور هاي، نعمل لهم كومبينيشن حسب المانيوال. يعني بتصير 1.2 ملتبلاي كل الديد لود، واللايف لود 1.6 ضرب كل اللايف لود. طبعا هذا الكود نعمل مثل فاكتور اوف سيفتي لفوق عشان ما كثير واثقين من الاناليسيس انه ما في شيء بيرفكت. كمان بالسايت كبراكتيكال نحن بنحكي من ناحيه البراكتيكال، انت عندك عمال بيشتغلوا على السلاب، يعني على الستراكشر ايتم، في صب، في لودز انت ما حاسبها، فلازم تضيف الديد لود تعطيه فاكتور اوف سيفتي، واللايف لود تعطيه فاكتور اوف سيفتي. طيب باختصار انه لما نحن نعمل اللودز ونوزعهم على المبنى، بنعرف المبنى بالضبط وين الشير، وين المومنت بندنج، هذا هو المومنت. الشير حكينا هو القص، وين بيكون موجود بالمبنى. عشان بيست اون ذات طبعا نحن بنعمل الاناليسيس، يعني بنسلح المبنى، بنختار حتى احيانا اذا كان السبان كتير كبير، يعني العمود الاول هون، العمود الثاني بعيد عنه 8 امتار، البيم احسن شيء نستعملها ستيل بيم بدل ما تكون كونكريت بيم، لانه الدبث تاعها حيكون اضخم، لانه الستيل بيسعفنا اكثر بالديفلكشنز اللي هي زي ما حكينا البندنج، وعنده تنشن اقوى من الكونكريت بكثير، طبعا ما في مقارنه. فعشان هيك بنستعمل ستيل ستراكشرز. بالستراكشر اناليسيس حتى بناخذ نحن انواع السبورتس. سمبلي سبورتد اللي هي مثلا بيم كولوم، هاي سمبلي سبورتد، والى حسبه ثانيه للمومنت والشير. احيانا بتكون عندنا بيم بالطريقه هاي، وعندها كولوم هون وكولوم هون وكولوم هون وكولوم هون، هي كونتينوس بيم، فإلها المومنت دايجرام يعني بيختلف. هذا كله له علاقه انه لما نخلص، لما نيجي على الديزاين بارت، نعرف نحن المومنت والشير كيف بنرسموا وين اماكنهم. بالنسبه للابلكيشن، يعني كيف ممكن ابلكيشن، طبعا غير الديزاين، هي بحث مدى الديزاين يعني، بس الستراكشر اناليسيز الابلكيشن دائما بيختبرونا فيه نحن لما كنا نطلع على الانترفيوز بالهندسه وهالامور هاي. الا وهو خلينا نحكي انه عندنا فاونديشن رافت مثلا. افترض انه انت طلبت الكونكريت، صار لاي ظرف من الظروف انه الكونكريت ما وصل كامل، تاخر، صار الى اخره، اضطريت توقف، اي سبب، ما مهم هلا السبب. نحن صبينا الكونكريت من هون وبلشنا نصب، بعدين عرفنا انه يعني خلص حيفضل كونكريت وران اوت اوف كونكريت. طب لازم نتصرف. الحل انك توقف على مينيموم شير ومينيموم مومنت. وين النقطه اللي حتكون مينيموم شير ومينيموم مومنت؟ لازم هون نوقف الصبيه. طبعا كيف حنعرف مينيموم شير مينيموم مومنت؟ من الستراكشرال كورس. بتوقف الصبيه هون، بتخليها كونستراكشن جوينت عشان تكمل الصبيه، يعني يوم تامني او لما تطيح الفرصه. كيف نعرف؟ هي دائما 1 ثيرد من السبورت او 2 ثيرد من الجهه الثانيه. يعني اذا هي السلاب 2 ثيرد من صب الكونكريت، وبعدين بنوقف على هالنقطه، هاي النقطه هي اضعف مومنت او شير، او 1 ثيرد من السبورت الجهه الثانيه. بهالطريقه هاي نحن قدرنا نعمل يعني طريقه براكتيكال ابلكيشن للستراكشر اناليسيس. هذا كان كل شيء عندي اياه بالنسبه للستراكشرال كورس، ويعطيكم العافيه.